Chers étudiantes, étudiants, bonjour. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا على la vidéo précédente اللي شفنا فيها البروتوكول ديال الغرام وشفنا كيفاش كنحصلوا على الغرام بوزيتيف والغرام نيجاتيف. اليوم إن شاء الله غادي ندويو على لي بكتيري à غرام نيجاتيف. دونك غادي نبداو لي بكتيري à coloration كيعطيونا غرام نيجاتيف. Il possède une paroi qui donne à la cellule sa forme. Donc déjà la bactérie قلنا بأنهم عندهم une paroi وهي اللي كتعطيهم la forme, la rigidité, la cellule ديالهم. Cette paroi est formée d'une couche de peptidoglycanes comprise entre la membrane externe et la membrane cytoplasmique. Donc بالنسبة لهذا الجدار peptidoglycanes, d'accord. بالنسبة للغرام نيجاتيف كيكون محصور ما بين واحد الغشاء اللي هو خارجي، d'accord، والغشاء سيتوبلازمي كنلقاو الوسط هذيك لا كوش بيبتيدوغليكان. باغ كونطخ بالنسبه للبكتيريا غرام بوزيتيف ما عندهمش لا ممبران اكسترن، داكوغ، سادير عندهم ديك لا كوش بيبتيدوغليكان اللي كتكون عريضه بزاف، غادي نشوفها ان شاء الله فاش نوصلوا لي بكتيريا غرام بوزيتيف، وعندها لا ممبران سيتوبلازميك. باغ كونطخ الخاصيه اللي كتميز بها البكتيريا غرام نيجاتيف ان عندها هاد لا كوش بيبتيدوغليكان كتكون ما بين واحد الغشاء اللي هو خارجي ديال لا ممبران وواحد لا ممبران الاولى ممبران سيتوبلازميك. Sur une base morphologique on distingue dans cette division les groupes suivants. Les bacilles à gram négatif. Donc شفنا عندنا بكتيري غرام نيجاتيف، غادي نشوفوا دابا الانواع اللي عندنا في هاد البكتيريا ديال الغرام نيجاتيف، واول وحدين اللي هما لي باسي à gram négatif اللي هما عصيات. Bacilles, ça veut dire ce sont des bactéries en forme de bâtonnet. Donc, تيكونوا طوال على شكل عصيات. La mieux connue et la plus étudiée est Escherichia coli. Donc, Escherichia coli, c'est une bactérie à gram négatif. Elle a la forme des bacilles. D'accord? Donc, c'est une bacille à gram négatif. On a par exemple les agents de maladies infectieuses humaines. Donc, les bacilles à gram négatif, on a des bactéries qui sont pathogènes. d'accord، يعني بانهم كيسببوا في الامراض، ومن بين هاد الامراض عندنا لا بيست اللي هو الطاعون، كديرها يرزينيا بيستيس، هي اللي مسؤوله على مرض ديال الطاعون. عندنا لا ديزانتري اللي هو الاسهال الحاد، كديرها لا شيجيلا ديزانتريا. عندنا لا تيفويد اللي كديروا لا سالمونيلا تيفيميريوم. Et on a des bactéries ou là des bacilles à gram négatif qui sont pas pathogènes, d'accord. Au contraire, ils sont des saprophytes du tube digestif, pas le genre des bactéroïdes, d'accord. Donc, عندنا كذلك عندنا نوع من الباسي à gram négatif، البكتيريا دي باسي à gram négatif اللي هما ما كيسببوش الامراض ولكن كيعيشوا سابروفيت مع الجهاز الهضمي، من بينهم le genre bactéroïde. D'autres bacilles gram négatifs sont des agents très importants de l'environnement. D'accord? عندنا des bacilles à gram négatif اللي هما كيساهموا في l'écologie او لا في البيئة ديالنا. On a le genre Rhizobium, fixation de l'azote. عندنا Nitrobacter et Thiobacillus. Donc هاد لي دو هادو surtout la Thiobacillus هي كتساهم في la nitrification de l'azote, d'accord. Donc هاد البكتيريات هادو كيعاونوا لا بلانت باش دير لا فيكساسيون ديال l'azote. وحنا بيان سور كنعرفوا ان هاد l'azote هذا مهم جدا في la croissance végétale. D'autres bactéries présentes dans l'eau sol, l'eau douce ou l'eau de mer, certaines sont pathogènes, forment la famille des Pseudomonaceae. Donc عندنا انواع اخرى من البكتيريا كنلقاوها يا اما في التربه، في الماء العذب او الماء المالح تاع البحار، وفيهم بيان سور نوع اللي كيكون مسبب الامراض بحال مثلا اللي هما العائله ديال لي بسودوموناسيا. On distingue Pseudomonas, Acetomonas et Xanthomonas. هادو انواع ديال لي باسي à gram négatif qui sont pathogènes. Voilà, هادو هما لي باسي باسكو كيف كتشوفوا هنا هما شكلهم طولي على شكل عصيات، d'accord. Donc هادو هما لي غرام نيجاتيف. Voilà, donc j'espère ان la vidéo تكون مشروحه ومفهومه مزيان. donc كي شفنا اليوم شفنا des bactéries à gram négatif
اول نوع من انواع ديال لي بكتيريا غرام نيجاتيف شفنا لي باسي سيتادير اللي هما على شكل باتوني اولا عصيات ومن بينهم ايشيريشيا كولي. كذلك شفنا انواع ديال البكتيريا دي باسيا غرام نيجاتيف كي سون باثوجين اللي من بينهم دي بكتيريا اللي كيسببوا لنا لا بيست اللي هو الطاعون الاسهال التيفويد اكسيتيرا. وشفنا ان كاينين بعض الانواع ديال هاد البكتيريا هادو اللي هما دي باسيا غرام نيجاتيف كيعيشوا سابروفي مع الجهاز الهضمي داكوغ بحال لي بكتيرويد. وشفنا بان كذلك كاينين انواع كيلقاوهم يا اما كيلقاو انواع ديجا كيساهموا في البيئه وكيعاونوا في الفيكساسيون ديال لازوت بالنسبه للنباتات بحال ريبوزيوم داكوغ. دونك وشفنا بان هاد لي باسي هادو كيعيشوا يا اما كنلقاوهم في التربه في المياه سواء عذبه او مالحه تاع البحر وكنلقاوهم في جميع الاماكن منهم لي باثوجين ومنهم اللي ما كيسببوش لينا الامراض. Voilà, donc ما بقى لي si vous avez des questions n'hésitez pas à les poser. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو الفيديو باش توصل اكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس جداد ما ينساوش يتابوناو لاشين يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Merci, au revoir.